2000 جنيه انك تمسك الظرف ده تفتحه تكسب 2000 جنيه. سهل. افتحه. تفتح الظرف ده ما بيتفتحش، ده ظرف ما بيتفتحش. عبيط يا ابني. ده ظرف ايه ما بيتفتحش. سهل سهل. طب والله ايه لي سهله سهل ازاي؟ يا عم. ايه يا عم ده؟ ايه يا عم ده؟ يا عم تهبل يا عم. كله ظرف. تعالى انت حلال فيك ايه؟ الفلوس دي ما تاخدهاش. لا والله حرام ما تاخدهاش. بهزر معاك يا ابويا. بهزر معايا في ايه يا عم؟ بص يا ابويا، ده فيديو جاي. بص تعمل دي كده. بص اهو اهو قدام الناس اهو. بص اهو. بص لما يطلع ايه، لما يطلع حماده يعملوا فيه. استنى بقى يا ابويا بقى، استنى والنبي يجي الفيديو اهو. بص اهو اهو. هو ده انا بقالي ساعه بعمل فيها يا ابويا. بص اهو اهو اهو. وتمسك اي حد بقى تديله كده. ماشي. بص انا عامل ازاي. اهو. ايه رايك؟ لا حلو.